بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجمعني بكم في مكة المكرمة فضلا منه وكرم، وأن يجمعنا في مقر رحمته يوم لا ظل إلا ظله، وأن يجعلكم من الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأن يجعل عيدكم عيد السعادة وعيد التوفيق وعيد الإخلاص وعيد الصدق وعيد الأمانة وعيد الثقة بالله عز وجل. وأسأله سبحانه وتعالى أن يكرمكم بخيري الدنيا والآخرة. وكل منا مقصر، أسأله سبحانه وتعالى أن يجبر تقصيرنا بفضله وكرمه وعطائه وإحسانه، وأن نخرج من العيد كيوم ولدتنا أمهاتنا لا ذنب علينا فضلا منه وكرم سبحانه وتعالى، وهو صاحب الجود والإحسان والكرم. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسليما كثيرا كثيرا، ربي اغفر لي ولوالدي، ربي ارحمهما كما ربي